كيف سوف نحفظ ورقة عمل كصورة PDF بعدة أسطر الآن سوف نتعلم. هذا جدول بسيط جدا، لكن هنا يوجد رقم. هذا الرقم الذي سوف يحفظ فيه ملف PDF. نحن لدينا مجلد اسمه جيم موجود على سطح المكتب. البرمجة تقول عندما نختار هذا السطر ونطلب منه التنفيذ، تم حفظ الصورة في هذا المكان الذي امتداده سطح المكتب واسمه 3 سبعات. نلاحظ الملف هو PDF ويعرض ما هو كان موجود على ملف الإكسل. لنعود إلى البرمجة ونبدأ بشرح البرمجة. البرمجة تقول لدينا متغير. هذا المتغير يأخذ مجال الذي هو المسار، ثم نعطيه ما هو مسجل بالدي 1 الذي هي 3 سبعات، ثم امتداد PDF. بهذه الحالة المتغير أخذ المسار مع الاسم أصبح جاهزا. أما البرمجة تقول ورقة العمل الفعالة التي تم تحديدها تذهب إلى نمط معين وتحفظ باسم هذا المسار كله، ويوجد خصائص خاصة بالPDF. الخاصية الأخرى أننا لا نطلب أن يفتح الPDF. برمجة بسيطة جدا. أرجو أن تكونوا مستفيدين من هذه الأسطر، لأننا جدا نهتم بأن نتوسع من الإكسل ونرسل إلى سطح المكتب، أو نرسل صور، أو نتخاطب مع الوورد، نتخاطب مع الأكسس، نتخاطب مع البريد الإلكتروني، لكي يكون البرنامج أقوى بكثير مما كان عن سابق. شكرا لمتابعتكم. نلتقي غدا إن شاء الله.